السلام عليكم خويا، لاباس؟ افتح افتح او غير بالعقل، الله يحفظكم. كاع تشرو، كاع تشرو، كاع تشرو. معليش، اجبد لي تشوف دقيقه، يفتح الباب برك. اجبد لي خويا، الله يحفظك. معليش خويا، كنت داير live على اللحم، دخلت لي conteneur تاع اللحم. معليش، كنت داير conteneur تاع اللحم. معليش، افتح لي، افتح لي، معليش. سهل، افتح. بعد بعد بعد، افتح افتح. قال لك افتح. خليه هذا فوصل لنا باش يولي الباب الله، باش يولي باب الله هنا صاحبي. أو بالعقل بالعقل بالعقل، اللي ماشي كاتبه من فم تطيح. Vidéo، des vidéos. ان شاء الله، ان شاء الله. افتح من افتح افتح افتح. ايطاليا 11 مليون ومنا 9 ونص، 10، 7 ونص. 11 منا 9، 7 ونص، 7 ونص، 7 ونص. شوف شوف، 7 ونص و9 ونص و10، 9 ونص. هذا اللي فيه الزرقاء 9 ونص، اللي ما فيهش ب10. هاو ال mouvement خاوتنا، بارطاجونا ال live. اللي فيه الاحمر، ورا الاحمر فيه احمر، احمر 8 ونص، 8 ونص، 8 ونص، 9 ونص، 10 ونص، 10. خاوتنا بارطاجونا live. 7 ونص، 7 ونص، 8 ونص، 9 ونص، 10، 11. الخشينة تاع قنطار وزيادة ب11. تاع لك 100,000 للكيلو مسخة، 100,000 للكيلو مسخة. 10 بلا علامة ياك؟ ها. 10. 10 بلا علامة، والاخرى 7 ونص. اللي حمراء. هي حمراء 7 ونص. هاي هاي، هذا 7 ونص، هذا 7 ونص، هذا 7 ونص، 7 ونص، هذا 7 ملايين ونص، 7 ملايين و500. لا، حمراء حمراء حمراء، دقيقة دقيقة. هذا 7 ونص، هذا 7 ونص، هذا. هاي 10 بلا علامة. 7 ملايين و500، هذا 7 ملايين و500. ها ها، اثنين، ها اثنين اثنين. هذا هو الكسر. دقيقة دقيقة، عندنا ب4 ونص، ها عندنا ب4 ونص. معليش فيه لابسي عادي. دقيقة، دوك الريقلو، راني داير live، دوك يشوفوها، دوك يشوفوها. دقيقة الرايس، دقيقة دقيقة، 5 دقائق كملنا ال live تاعنا برك دقيقة. المهم خاوتنا، حنا رانا في دعم الشعب هذا والدعم، ونخدموا ونتعبوا والاخر، ورانا نعانوا ورانا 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 ورانا. ربي يعاونكم وربي يكون في عونكم. بارطاجونا live باش يعاونونا يعاونونا. رانا نعانوا خاوتنا، رانا نعانوا. خويا هاو ديك السوق تاعنا خويا على en public، كلش باين خويا. سلعه شابه 7 ونص خويا، خروف شباب ما شاء الله. كاين مسموع، نبيع لك ميزان، نبيع لك اللحم، نبيع لك ما خويا. الناس اللي تروح للسوق اليوم الجمعه، ناس سوقت باش جات لعندنا خويا. عندنا السلعة مهاويه، ماهيش رخيصة كاع، يتيك ارض ارض، وماهيش غالية غالية غالية. كي تخزر بيني وبين السوق تلقى كاين فرق. يدخلوا من تدخل سلعه منا نبيعوها، صلاة على النبي الحبيب. ماشي يلزم ندخل فيها 10 ملايين في الخروف ولا 3 ملايين ندي فايده في وسط الزوالي. حنا لازم نكونوا كما يقولوا السوق تاعنا يكون عالمي. خاوتنا بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا دقيقة الرايس، دقيقة دقيقه. دخلوا 300 اللي جاوا مرحبا بهم، اللي قعدت مرحبا بهم. غدوه ثاني عندنا البيع، غدوه عندنا البيع خاوتنا، غدوه كاين البيع بسم الله ما شاء الله. غدوه كاين البيع. بارطاجو بارطاجو بارطاجو. 4 ونص كاين، 4 ونص كاين. دقيقة برك، دقيقة برك. شوف كاين 7 ونص، كاين 8 ونص، كاين 9 ونص، كاين ب10، ب11. كاين دوكم الريدة. هذا 7 ونص، هذا 7 ونص، هذا 7 ونص. كبش ما شاء الله. 9 ونص.